واش في خبارك الا خديتي زوج خبز تورتيلا غادي تاخدي الاولى ديريها في واحد ال moule وغادي تدهنيها بالمايونيز بهذا الشكل كما كتشوفوا معايا. غادي تزيدوا الثانية فوقها وتحاولوا تصاوبوها من جنيبات. هنايا غادي تجيبوا جوج بيضات، غادي تزيدوا لهم يوغورت طبيعي وغادي تزيدوا الملحة، زعتره، شوية ديال الثوم بودره والابزار. تخلطوا كلشي مزيان وهنايا كتكونوا حصلتوا عليها بهذا الشكل. غادي تجيبوا الخبز ديال التورتيلا، غادي ديروا فوقه الفرomاج وهنايا غادي تزيدوا فوقه البصله اللي شحرتها مع الزيت شوية ديال الملحة كما كتشوفوا معايا. غادي نسرحها مزيان وهنايا غادي نزيد فوقها الطون وغادي نزيد فوقها حتى الزيتون اللي مقطع دوائر. غادي نجيب l'appareil غادي نخويها من فوق هاد الزيتون والطون والبصله، نحاول نقادها كما كتشوفوا معايا. خبز التورتيلا ضروري تطلعوه من الجنيبات باش ما يسيلش معكم الخليط. غادي ديروا الفرomاج محكوك وتدخلوها للفران حتى كتحمر وطيب. وهنايا كنكونوا حصلنا على ألذ وأبن كيش يمكن لكم تحضروه، ما كياخذش نهائيا الوقت، كيجي بنين بزاف. هذا جربوه على حسابي، متاكدة غتحماقوا عليه وحتى وليداتكم غيعجبكم وكيوجد بسرعة. بالصحة والراحة. ما تنساوش like la vidéo.